بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله على نعمة الإيمان ونعمة الإسلام، والحمد لله على أنه جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو خاتم النبيين، وكان أعلن كل نبي في زمنه محمد رسول الله لا نبي بعده. أعلن كل نبي بهذا الإعلان كما هو ثابت في الأحاديث المرفوعة، ولله الحمد على ذلك. فجهد الدعوة والتبليغ ليس بجديد ولا ببديع ولا بمبتكر ولا بمحدثة، بل ثبت جهد الدعوة في ضوء القرآن الكريم وسنة رسوله الأمين، في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسير الصحابة رضي الله عنهم. وقد ورثنا هذه الدعوة منذ زمان الصحابة، الحمد لله على ذلك. فيقول الله جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. ويقول الله جل جلاله: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ويقول الله جل جلاله: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. ويقول الله جل جلاله: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ويقول الله جل جلاله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. ويقول الله جل جلاله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وما إلى ذلك من آيات بينات
وقد أحصيتها بإذن الله حتى بلغ عددها أكثر من 80 آية، فلله الحمد. فكيف نترك جهد الدعوة والتبليغ وقد أمرنا الله عز وجل في القرآن الكريم أكثر من 80 مرة، وقد ثبت جهد الدعوة في حياة رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، ما زال يدعو الناس إلى الإيمان والإسلام منذ نبئ من الله. لما نزل عليه هذه السورة الكريمة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. فلا بد أن نكبر الله عز وجل ونبين كبرياء الله وعظمته بمشيئة الله، ولا نستطيع أن نترك جهد الدعوة طمعا في حطام الدنيا أو خوفا من أهل الدنيا والعياذ بالله. وسوف نقدم إلى إخوتي وأخواتي في الإسلام الآيات البينات من القرآن الكريم والأحاديث الثابتة إن شاء الله، وقدرا منتخبا من سير الصحابة رضي الله عنهم، ونبذة من تاريخ هذه الأمة المرحومة حفظها الله عز وجل بمنه وكرمه. فعلينا أن نتمسك بجهد الدعوة والتبليغ كما تمسك بهذا الجهد معشر الصحابة رضي الله عنهم في خير القرون، وضحى في سبيل هذا الجهد جميع الصحابة وأتباعهم وخيار هذه الأمة بالأموال والأنفس وما كان لديهم. وأخيرا نقرأ كلام الله عز وجل الذي يحذرنا تحذيرا مما ابتلينا به. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله يتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. صدق الله العظيم. وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. I am talking about Tabligh.
Allah subhanahu wa ta'ala commands us in the Holy Quran to perform tabligh. The quantity of those ayats more than 80. Therefore, activities of da'wah and tabligh are very necessary, undoubtedly. I am reciting many ayats from the Holy Quran as example. Allah subhanahu wa ta'ala is saying in the beginning of Surah Al-Furqan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. And Allah subhanahu wa ta'ala is commanding His Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in Surah Yusuf, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Ma'idah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. And Allah subhanahu wa ta'ala is saying in Surah Ali Imran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. After that saying in same surah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. The life of our Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam was fulfilled with da'wah and tabligh from the beginning up to ending. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ.